دي بقى ايه؟ توم. ما بنحطلهاش كزبره، ما بنحطلهاش حاجه خالص. دي التومه بتاعه الخبيز. ماشي اهي. اسيبها بقى تتحمر كده ولا لا. ابتدت تصفر اهي. هنا بصوا بقى الخبزه ايه بتغلي. بصوا الرز خلاص هو كده استوى اهي. بصوا بقى التومه كده خلاص اهي. هبتدي بقى البخار بتاعها ايه مش مخليني اعرف اصورها لكم. بصوا اهي. بصوا بقى الرز بس تغلي بقى غلوه بتكون كده، وهروح ايه طفي عليها اهو. الرز خلاص اتشرب، والبطاطس لسه موريها لكم في الفرن. البطاطس في الفرن اهو.